مرحبا بكم الناس الكل في فيديو جديد، معاكم ولد النوري كالعادة في réaction جديدة وفازه جديدة وتكتيك جديد. وتوا جبت لكم réaction جزيريه، titre جزيري Trap King Dictateur trois قادت في الجزائر يا اخواتي. Trap King ديدين كانون كلاشات ودخلت بعضها. Sinon freestyle تويكا متاع Trap King هبط عنده 19 ساعة. في الكومنتات والميساجات ولد النوري Trap King، ولد النوري Trap King. هو Trap King لولاد باش نسمعوا باز clash مزيان على الاخر. ديكتاتور 1 كلاشا فيها ديدين كانون، ديكتاتور 2 كلاشا فيها ديدين كانون، وتوا زادوا بالثالثة يا خو. Sinon الولاد ال titre عامل 449 الف vues على اليوتيوب في 19 ساعة كهو، 60 الف j'aime على اليوتيوب في 19 ساعة كهو. الثاني في ال tendance، الاول ديدين كانون والثاني Trap King. طول ال titre دقيقتين و59 ثانية، 3 دقائق محسوب. Sinon الولاد ما نطولش عليكم، ما تبخلش على ود النوري في like، subscribe، فعلك الجرس باش يوصلك كل جديد، commentaire مزيان كيفك و titre في الكومنتات تحبني نعمل عليه réaction. ويلا نسمعوا نكاح، let's go. هيا باباي برا ال trap، برا بابا، برا بابا، برا، نحبوا نسمعوا احنا شي يهمنا. ونحبك تقيد راني شباب، راني نعمل جو كي تقيد. خلف موسيقى قديمة بنيولا 2023، ناكل حاج العنقة ونرولي في BM M 3. راح نغلط معاك 100% في ديكتاتور 3. ما تزيدش تحكي بالساس ديدين كانون كانون 3، نربط بين القديم وال futur في ال game. ما تزيد تحكي بالساس ديدين كانون كانون 3 يا bro، ملا clash. قال له انا نرولي BM 23. العنقة ونرولي في BM M 3، راح نغلط معاك 100% في ديكتاتور 3. ما تزيدش تحكي بالساس ديدين كانون كانون 3، نربط بين القديم وال futur في ال game. لعب sentinelle خلق اللعبة ونسات رمتو مفتوحة كيما ال tunnel. قود غير في ال virtuel ما يشقاش تربي بلينار، واللي قال لك ديدين مريض قولو Trap King vétérinaire. فرقبتو واللي قال لك ديدين مريض قل له Trap King vétérinaire يا bro. ملا clash، ملا punchline باش يتعاود هذي. تحياتنا للناس الكل. ابد ديدين كانون انا باش يتمحى حظه في ال titre هذا. Trap King اكثر انسان يعجبني امور كلاشات في الجزائر، اقسم بالله. امور شامة يبان متاع كلاشات، امور ستيلو يبان متاع كلاشات، كلاي متاع الجزائر هو Trap King صح. خلق اللعبة ونسات رمتو مفتوحة كيما ال tunnel. قود غير في ال virtuel ما يشقاش تربي بلينار، واللي قال لك ديدين مريض قولو Trap King vétérinaire. رقبتو وشم الاكا ديوت معمر بالكاكا، face à face ما يدير حركة هاد لي زمسي براج واكا. يرقد وينوض عايش بيا يجبد نمي في كل اغنية، راه يتوحم عزرودية دنيا كانون صطايفية. يوم نصدم في لحظة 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 لحظة. قال له يرقد ويقوم بيا انا يجبد فيا في كل غنية ولا شنو؟ قال له يا دي سيبني يا معلم راني مانيش كان انا في حياتك، شبيك صاحبي. برجولية ديدين كانون عنده كالفازة متاع كل غنية يجبد Trap King ويبدا يلمح له فازات، مش عارف هذا. اسمع اسمع sinon باش نعملوا ال cover الاولاد. هاي معمر بالكاكا، face à face ما يدير حركة هاد لي زمسي براج واكا. يرقد وينوض عايش بيا يجبد نمي في كل اغنية، راه يتوحم عزرودية دنيا كانون صطايفية. يوم نصدم في طز مو بالمنافس على الفرا، ديكتاتور 3 كوبلي طويل بلا refrain. ما مدبل عينيك تبقى بارد كون جيت حار تبان بفعالك، نعرفك bandit مقود ودير سبق في اللي ناكوها. كل ما نكلاشي لحظة ارجع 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 ارجع. شنو قالوا؟ شنو قالوا؟ يوم نصدم في طز مو بالمنافس على الفرا، ديكتاتور 3 كوبلي طويل بلا refrain. ما مدبل عينيك تبقى بارد كون جيت حار تبان بفعالك، نعرفك bandit مقود ودير سبق في اللي ناكوها. كل ما عرفك bandit ما فهمتيش، فسروها لي الولاد هذيا نحب نفهم هذيا. عاودتها وما فهمتيش، ما فهمتيش المرة الأولى وكي عاودتها زادة ما فهمتيش. هاد الهايشة حس روحي وليت dresseur، السقلة ما يرضها على وجهو يحكي بالكيتور. يشوف ما مدبل عينيك تبقى بارد كون جيت حار تبان بفعالك، نعرفك bandit مقود ودير سبق في اللي ناكوها. كل ما نكلاشي هاد الهايشة حس روحي وليت dresseur، كل ما نكلاشي هذا الهايشة نحس روحي وليت dresseur. السقلة ما يرضها على وجهو يحكي بالكيتور، يشوف خيالو يموت بالخلعة في الدرب بركة ما تقول. بتحلم بيا دير cauchemar نحلم بيك نوض مجونب، تحلم بيا دير cauchemar نحلم بيك نقوم مجونب. هو متاع ال trap. عندي valeur قلاوي 24 carats، تا ما تنفع ما تضر دايرك الحليب تاع الحمارة. قابلني وتحتو خاري اي ما تزيدش تكومباري، يكلاشي في la France نبغل بتريكو تاع باري. قولهم يكلاشي ب la France ويلبس في تريكو متاع باري. برجولية صاحبي، برجولية تقشتيلها، اقسم بالله. انا راني كي نضحك في الكلاشات راني مانيش يعني مانيش مع لا مع هذا لا مع هذا، راني نضحك خاطر ال clash برجولية كسر على الاخر. قوار وعندك manipulateur، نهار نحكمك بقرام باش نلقوك سينية indicateur. ديدين العاهرة حب طلع جيل تاع ديوتين، صدمولو للدار هرب خلى ولادو طايح بوتين. مع ديكتاتور 1 2 3 تشوف العنف كاش داير، public تتلف. لحظة لحظة، بوتين فست بوتين، لحظة. عندك manipulateur، نهار نحكمك بقرام باش نلقوك سينية indicateur. ديدين العاهرة حب طلع جيل تاع ديوتين، صدمولو للدار هرب خلى ولادو طايح بوتين. مع ديكتاتور صدمولو للدار، شنو هو الحكاية ذي الولاد صدمولو للدار؟ يا رب راني ما نتبعش فيهم الحكايات هذوم، ولا لا نتبع فيهم شباب الحكايات هذوم. بلي اكتبوا لي في الكومنتات راني، ولا يجيوني privé انستغرام وفسروا لي الموضوع، فسروا لي. تشوف العنف كاش داير، public تتلف لشكون فيهم خير، ما متى تبقى حاير. كل ما نكلاشيك نبكيك نمسح بيك قاعد ساير، كل ما يكلاشيني يقيس روحو ديدين هاري ماغواير. لحظة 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 يا bro، لحظة. كل ما نكلاشيك نمسح بيك قاعد زاير، كل ما تكلاشيني تحس روحك هاري ماغواير. هاري ماغواير. ديكتاتور 1 2 3 تشوف العنف كاش داير، public تتلف لشكون فيهم خير، ما متى تبقى حاير. كل ما نكلاشيك نبكيك نمسح بيك قاعد ساير، كل ما يكلاشيني يقيس روحو ديدين هاري ماغواير. نبقى نيك فيك ما كنسمع زرزومية وحب تحكي مساح، تسمع les punchs غير التقساح، ندمع نهار نخمم يتلاح، ماركين من ال40 ويستنى في les pénaltys يخلص. الملكي من دربنين وهو يستنى في البيلانتي. ايه بابا يجي يكفر ويطيح لوميناتي، ما غلبنيش من بال confort، رافض من لوندا المساندة، ينافس فيا ب les sponsors والفضايح والشعوذة. استعرف ينافس فيا بلا sponsor والفضايح مش عوادة. اي بابا في حاجة تغلبنا فيها بلا ما تسول، ما كاش rappeur عنده العيوب قدك في تبهدايل راك الاول. يكتبوا له يشري les top line يسبونسوريزي، زعما كتر rappeur تاع غير chanteur في الساحة مديكيزي، ولا كلشي والله مشي فيه، والله قشلو، والله تراب كينج، والله مريض. ارجع لحظة، ارجع لحظة واسمع ذي بلا ما تسول، ما كاش rappeur عنده العيوب قدك في تبهدايل راك الاول. يكتبوا له يشري les top line يسبونسوريزي، زعما كتر rappeur تاع غير chanteur في الساحة مديكيزي. يكتبوا له شنو هو الفازة ذي الولاد يا اخي؟ بالرسمي الحكايات اللي يحكي فيهم، اخي بالرسمي الحكايات اللي يحكي فيهم ديدي كالوري سبونسوريزي ويكتبوا له وكذا باش يطلع يسب تراب كينج. برجولية كان الحكاية صحيحة. كلشي دايرو بدراعي الحاج بعقلو الشان والهمة، كل ما يركب الموجة تاعي يسب روح راكب فوق القرم. والله في لسانو فيه مترا وقت الصح يبول لترا، عندك des fans عندي des ultras عنده في دارو المسيطرة. كل ما نكلاشي عندك des fans عندي des ultras، وكالكلام اللي داير بيها كاسع على الاخر. sinon شباب ال titre هذايا راهو ما فاتش 48 ساعة، قال لك صورت وسجلت ومنتجت وركحت الامور في 48 ساعة. برجولية صاحبي تراب كينج chapeau bas خويا، وبالرسمي من اكسح ما تسمع في الجزائر تراب كينج. والله نمسح بيك قاعد ساير، كل ما يكلاشيني يقيس روحو ديدين هاري ماغواير. صحيح يحكي على لاكوس مدود خصاصاتو تحميمة، انعام بالفوت كورنر لا اكسبرتي خابيمة. انا نتمنى نزور البقاع ونبرم هاد الدر، يتمنى يدير جوج مال البارد تحسدني ما نفشر. كيسحة ذي كيسحة على الاخر، عاودها هاري ماغواير. صحيح يحكي على لاكوس مدود خصاصاتو تحميمة، انعام بالفوت كورنر لا اكسبرتي خابيمة. انا نتمنى نزور البقاع ونبرم هاد الدر، يتمنى يدير جوج مال البارد تحسدني ما نفشر. تحكي على السقلا يتوسوس، تحكي على الحرمة يتوسوس، مش مشكل تاعي لا انت معمر بالفرايش ومخرقز. الكوريلا من تقشتيلها الغوريلا كم الغوريلا في كلامو دحسلو فوق علامو، جيت نيكل لقيت البول تاع يوبي مازالو في ترامو. انا هنا ساصمت قليلا احتراما لهذا ال punchline، احتراما لهذا ال punchline. جيت نيك ونلقى البول متاع يوبي نزل في درامو، يعني يوبي راهو عطاهولك قبل وانا توا قاعد نعطيلك فيه يا bro. مش مشكل تاعي لا انت معمر بالفرايش ومخرقز. غوريلا قياس في كلامو دحسلو فوق علامو، جيت نيك ولقيت البول تاع يوبي مازالو في ترامو. ملا clash، ملا clash، وفيه titre شباب، ملا clash وملا titre. برجولية اكسح ما تسمع في الكلاشات تراب كينج، اكسح ما تسمع في الكلاشات تراب كينج. Sinon الولاد، ان شاء الله تكون عجبتكم ال réaction. اكتبوا لي في الكومنتاريات شنو هو الفازات اللي فاتوني وكذا ومنا من غادي. اول مرة نسمعوا titre راب شباب. Sinon ما تبخلش على ولد نوري في like، subscribe، فعل الجرس باش يصير كل جديد. commentaire مزيان كيفك و titre في الكومنتاريات تحبني نعمل عليه réaction. نتلاقاو في réaction جديدة ان شاء الله. نحبكم برشا و bye bye.